المفيد. فوبيا، اسمع، البارح زعما حب يطيح لي خشين، يعرف الغايه، جبد لي الشط. من بعد كي حوست مليح قالوا لي ضربوه في الشط، حكموه قاروه بالسقله يا خو. هاك شيخ، هاك كنت مع مدام في الشط، اقسم لك بالله. ضربوك هاك بالصح في الشط، يا قول الشط. الصح. الشط هادو عرايا دراري. لا لا، عباد انتيك وليد العزيز، ربي يحفظك. اصبر اصبر اصبر، نحكي الحكايه، ما عنديش بالله. محتوى. اسمع اسمع اسمع. اقسم لك يهضر بالله. هذا. خليه يهدر اديب، خليه يهدر. اقسم لك بالله، طفله لو كان تطلع في ال live تحكي لك، مانيش نهضر معاها وما نعرفهاش، كان تطلع تحكي لك. خرجوا ربعه بالموس، ربعه بالموس، تريتيتهم يا الشيخ، اقسم لك بالله غلقوا الموس ولاو يعنقوا ويبوسوا. هذه كانت هذه طفله شاهده، ضربتهم بخطبة تاع psychologue، غلقوا الموس تالي الزوم خونا قدام الناس. السلام عليكم، ابتسم، السلام وين عليكم. ضربوك؟ ومن بعد هذيك انا حبطت وشنو؟ ضربوك يا هو. المفيد هاي ضربوني وصرالي، اقسم لك بالله، تهلا في وجهك، والله والله صح والله. لا لا، اسحاق. لازم. اسحاق، حرام، عيب لا. عليك. لا، او يهضر على اللحية ويهضر على اللحية ويهضر على فوبيس فوبيس. وش ندير؟ نزرع لحية فوبيا؟ ازرع فم فم، زرع فم، زرع سنه. السنة هي السهلة يا اخو، ما عنديش الوقت برك. ايه بصح دوك la forme تاع وجهك يتبع سنانك كيفاش هم رايحينك، فاهم؟ بارك ليهم. بس اسمعني فوبيا، انت صح بالك ما عجبكش وجهي، بصح يعجب 7000 بنادم، 10000 بنادم اللي راهم لا. يتفرجوا. لا، راهم يجوا يضحكوا على وجهك اديب. لا لا، ما تغلطش روحك. normal يعني. لا لا، ما تغلطش روحك، لا لا، ما oui. تغلطش روحك، اسمع اسمع، ما تغلطش روحك، لا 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 لا، كاين بزاف عباد ماشي parce que يتبعوا فيه parce que وجهو انت وجهك ما يصلحش خو، من الاخر ما تضحكش عليه. اسحاق، علاش تقول له هكذا وجهك ما يصلحش؟ اسحاق. parce que الربي. يضحك على الناس، parce que يحب يضحك على هو وجه الناس. لا لا، هذه كلام مؤذي هذا اسحاق، ولا كلام لا لا. مؤذي. parce que هو وحاب يضحك عليا انا اللي انا نشبه الفوبيس، فوبيس وتشو يصلح، بصح الاخرى ما تصلحش، انا ما عنديش. إيه، تخاف يكونوا فيك خصايل ما تبداش. فوبيس. ما أديب، يكونوش ما أديب، يكونوش. أديب. كونك هاني، كونك هاني، hétéro خوك ما ليك ما تقلق يا. خوك كونك هاني، خوك ما فيش هذيك العفسه، لو كان فيا ام جبدوها لي قبلك، راك فاهم؟ طب جبدوها لك تاع الجابو. اي. ايه، هذه تاع الراب، ماكش قادر تهضر normal، راك شايف انت السيد تلاقى بك برا، سيد تلعب معاه بف وما درت والو. ديك النهار نشوف واحد الفيديو يا خو، فوبيا دايرين به دراري صغار في الحراش، دايرين به هاك الصابلات واقيل دايرين به، من بعد طب يضربوا بسبيريت تحريش. ربي يا تشفالوا الفيديو عبدو، ضربوا سبيريت جاية. فاهم؟ شكون هذا اللي ضربك؟ شكون هذا اللي ضربك؟ نقول له فاميلتي هذا ونفريوها. يا روح قول لنا شكون اللي ضرب. واش تفريها انت فوبيا؟ انت في حومتك ما تسلكش روحك، تقول لي تفريها. هذه ما تقدرش تقولها. لا. روح لحومتي باش تشوف، خليك من لا لا. حومتي. انا هضروا الصح يا فو، انت في الشط. روح لحومتي وتشوف. انت في الشط ما سلكتش روحك، تقول لي نفريوهاك من في الشط نيتك. في الشط لو كان صرات كاش عفسه، لو كان راني مضروب ولا مبليسي، surtout بالمواسه. واش عندها الحكاية في الشط؟ عندها في الحكاية؟ هذه عندها عوام، عندها واحد 5 سنين ولا 6 سنين. يكون كاين ضربه ما تبانش دوكا فوبيا. اه عادي. وشنو؟ ها. لو كان كاش مثلا ما تعرفش. انت اصلا عاودت سنانك، عاودت كيفاش؟ اللحية. كيفاش؟ هذا ما هو غير فوبيا. انت دوكا قلت انها ما كاين والو في وجهي. اسمع اسمع. ضرب. يا صاحبي يا عبدو، انا لو كان نكذب، كانت كاينه طفله، كانوا كاينين عباد، لو كان نكذب شغل إيه، عيب كل يا واحد. كيفاش شغل لحقت عيب. الهضرة هكذا؟ شنو شغل عيب؟ شغل يا عيب، شغل عيب، طفله تقول لك يا ليك ويكذب، ضربوه قدامي، نقول لك باللي impossible زعما تك نكذب ونخلي هكا وحده تقول لي يا ضربوك، تريتيتهم تتريتا ودراري صغار جازوا. كيفاش خرجت بعد الهضرة؟ عاود غدوه وليت مادام اسمع، مادام فوبيا يحبوا كيفاش الشهرة غدوه يبداو يديروا لي كيفاش فيديو. كيفاش خرجت أنا هي الحكاية؟ انا نضربه، هو ما ضربش، انا نضربه parce que هو حب يدير عفسات ماشي تاع رجال يتحاماو، فاهم؟ وش تضرب فوبيا يا اخو؟ وش تضرب؟ يا اديب، كاين حكمك تفهم واش نضرب. انت تضرب انت يا راك حاب تقول هذيك العفسة اللي تبدا بالتا. اسمع اسمع، اللي نحاولك منها الشعر وداروا لك في وجهك. ما ينحوش من تما للاسف، هذه كيف. L'équipe، ما تخمجوناش ال live، l'équipe، ماشي اللي يتقلق يبدا يجبد كلام العيب، لا لا، اللي ضارب معاه. défausse تاع les éléphants. عطاني 10 ملايين، عطاني 10 ملايين كيما اللي مدوهم الفوبيا نهار غنى على ال vote. يا بالعاني لحقنا 10 رخيص. كروز اديب صغير يا شيخ، اديب صغير. أديب شنو طلع بالفدل بعقلية موسى. طلع بعقلية زعما يهضر يحرش بيك هو ويهضر في الصح من قلبه، ماهوش يحرش، راك فاهم؟ هذه العقلية وقتاش بداها؟ بداها مور فوبيا كي طلع مع الشيخ ولا قبل فوبيا؟ واش من فوبيا زعما؟ وشنو انا رفدت عليك فوبيا؟ انت اقسم بنادم اللي لك يرفدوا بالله، عليه الناس. اقسم لك بالله، العقلية انت هذه روحك ما غير ما تنفليونسيهاش خوك من نيتك. ايه، قالها دوفا، قالها دوفا مقبله. اقسم لك ماشي بالله، يا. اقسم لك بالله يا صاحبي، غير انت رفدتها من اللي طلعت انا مع الحسن وطلعت مع الشيخ. اقسم لك بالله، أقسم تعرف بالله. كلش عليا صاحبي. غريب وشحال من هذا. خطره بينت باللي تعرف خطير. بزاف صوالح على فوبيا شريكي من الاخر. كنت فوبيا مازال نعرفه على اساس يغني الراب يا اخو. لا انت ما لا لا، لا نعرفكش تعرف معاك. بزاف عفايس. شخصيا لا لا ما تعرف نعرفكش تعرف يعني. الله يبارك تعرف. نعرف باللي عباد ما يقادروكش، يطلعوك معاهم في ال live، يطيحوا لك ويهبطوك. ما كاش اللي يطيح لي، بالعكس انا يحبوني كاع ما الناس كاش اللي يطيح ومقادريني لك. كاع الناس شريكي، الحمد لله مقادريني كاع الناس ومحترميني ويشتوني. نتايا يعيفوك، ماشي يكرهوك، يعيفوك الناس شريكي، surtout البنات شريكي. شغل انسان معفون direct، الشمه فمك فايح، ضربوك، ال moustache هذاك ناقص مقسوم على زوج، شغل ناقص، نيفك مدور داير شابو، عينيك داخلين جاي طويل، سربال دير لي وليستا. فيديو. ايه، دير لي فيديو ما يضحكوش، صامت، ما تعرفش تلبس بزاف خو. يا خويا انا قال عندي خو. شخصية اللي نقابل بها. معفون يا صاحبي، انت zéro معفون. principe، zéro personnalité، وين ما تروح مدلول، وين ما تروح يرخصوك. ما كاش اللي يرخصني، تهضر في هضرات ما كاش منهم. انا واش لا، راني نهضر؟ رخصوك يا. الناس على بالهم رخصوك يا بزاف خو. بلايص، ماشي غير الشط يا. أح. تا مدامات كانوا يرخصوك، يبعتوك تشري لهم المخدرات. نطلعوها دوكا. هذه جبتها من clash تاع فلان هذه. هذه تاع فلان، ولا هذه جبنا تاع فلان، جديد، جبنا كتبها فلان. جديد. كتبها فلان. كلها كاينه ولا عنده la voix تاع مدام على بها يدير ال auto-tune. Possible، انا في la voix تاع مدام ما كاش منها. يا الفايح، يا الشمامجي، يا المعفون، يا مكسر السلة، اللي عينيك ماشي شابين، نيف الكرموسه، moustache هذاك moustache ماشي كامل، اللحية ماشي كامله، عندك la gencive مقوده، امك يريح يماك تكرهك بزاف. ما جبتش اللي يمك. اسحاق.